طيب، إحنا كنا اتكلمنا في الفيديو اللي فات عن جزئية الجينات وشرحنا فيها شوية. دلوقتي إحنا هنعرف مع بعض إزاي أستغل جيناتي. طيب، مبدئيا كده معلومة لازم نحطها في بالنا دايما، وهي إن الجينات لا تغني عن العمل الجاد. هي بس بتحدد لينا، بتقول لنا إحنا نشتغل منين وفين بإتقان. مجرد ما بتبقى عارف نقاط القوة بتاعتك هتبقى عارف توجه طاقتك فين وتقضي وقتك إزاي. كل لما فهمت طبيعتك بشكل أفضل، كل لما بقيت عارف الاستراتيجية المناسبة ليك. فبدل ما تقارن نفسك بحد تاني، اعرف انت جامد في ايه واستغله. ولكن هرجع واكد على النقطة دي تاني، جيناتك مش كفاية ان هي تنجحك لو ما بذلتش المجهود المطلوب منك. ومبدأ لازم يبقى واضح بالنسبة لنا وضوح الشمس، وهو اننا مهما اتعلمنا كتير فاحنا لسه قدامنا اكتر علشان نتعلمه. طيب، سؤال: ازاي افضل مكمل ويفضل عندي الدافع اللي انا بدأت بيه؟ الإجابة من خلال انك تشتغل على مهمات ذات صعوبة مقبولة. يعني المهمة دي تكون أصعب بنسبة 4% من قدراتك الحالية. وخليني أشرح لك بتفصيل أكتر عن الجزئية دي. الدماغ البشرية بتحب التحديات، ولكن بشرط إن التحديات دي تكون موجودة في منطقة بيسموها منطقة الصعوبة المثالية. يعني مثلا لو أنت بتلعب تنس، لو جربت تلعب مع طفل عنده 4 سنين فأنت شوية وهتمل، لأن اللعبة أو المباراة وقتها هتكون أسهل من اللازم وهتكسب في كل مرة. طيب، لو جربت تلعب مع لاعب محترف أو لاعب عالمي، فالأكيد إنك هتفقد الحافز لأن المباراة بالنسبة لك هتكون صعبة جدا. طيب، لو لعبت مباراة والخصم بتاعك فيها كان من نفس مستواك، فالمتوقع هنا إنك ممكن تكسب شوية وممكن تخسر شوية، وممكن يكون عندك فرصة كويسة للمكسب لو حاولت. ففي اللحظة دي اللي بيحصل هو إنك بتزود تركيزك وبتشيل من قدامك أي مشتتات، وبتلاقي نفسك منغمس تماما في المهمة اللي في إيديك، لأن التحدي بالنسبة لك كانت صعوبته مقبولة. وده مثال على قاعدة اسمها قاعدة جولدي لوكس، واللي بتقول إن البشر بيشعروا بذروة التحفيز لما بيشتغلوا على مهام تقع تماماً على حدود قدرتهم الحالية، بحيث ما تكونش شديدة الصعوبة ولا شديدة السهولة، بل مناسبة تماماً. علشان كده لما تبدأ سلوك جديد، مهم إنك تخلي السلوك ده سهل قدر الإمكان علشان تقدر تستمر عليه، حتى لو الظروف اللي حواليك مش مثالية. طيب، مجرد ما العادة أو السلوك ده بيترسخ، مهم وضروري إنك تواصل التقدم والتحسن بطريقة بسيطة. التحسينات البسيطة والجديدة دي هي اللي هتحافظ على حماسك ودافعيتك إنك تكمل. طيب، سؤال تاني: إزاي أركز وأحافظ على تركيزي وأنا زهقان؟ إحنا دايما بنسمع الناس بتتكلم عن الشغف وإن كل حياتها معتمدة عليه، فبنحبط جدا لما بنفقد تركيزنا أو بنزهق ومش بنكمل، لأننا بنفكر إن الناجحين دايماً بيكون عندهم شغف مش بيخلص. ولكن في الحقيقة إن الفرق بين الشخص الناجح من غيره إن الناجح ده بيمر عليه أوقات بيكون مش قادر وزهقان ومحبط، بس الاختلاف هنا إن هو بيكمل وبيلاقي طريقة يواصل بيها حتى هو مش عايز. التهديد الأكبر للنجاح مش الفشل، ولكن الملل، لأنك بعد فترة النتيجة بتكون متوقعة والعادات بقت عادية. ممكن ساعتها نفكر في التجديد والتغيير، بنبدأ ندور على نظام غذائي جديد، تدريب جديد، مهارة جديدة، والدافع اللي كان موجود عندنا بيقل حتى لو كانت طريقتنا الحالية فعالة. كلنا عندنا أحلام عايزين نحققها، أهداف نفسنا نوصل لها، لكن بغض النظر عن اللي انت فعلا بتعرف تعمله، فلو انت بتشتغل لما الظروف بس تكون مناسبة، يبقى ساعتها مش هتوصل للاستمرارية الكافية علشان تحقق النتائج اللي بتتمناها في مخيلتك. باختصار كده، لازم تتوقع الملل وتحبه، تبقى عارف انك هيمر عليك وقت مش عايز تروح الشغل، مش عايز تروح التمرين، مش عايز تعمل اي حاجة في حياتك، الا ان مغالبة نفسك في اللحظات اللي زي دي اللي بتحس فيها بالضيق والألم او الاستنزاف هو اللي بيعمل الفرق ما بين الشخص المحترف من الهاوي. الشخص الهاوي بيسمح لتقلبات الحياة ان هي توقفه، بيبعده عن المسار الصح علشان المتغيرات اللي بتحصل حواليه. ولكن الشخص المحترف هو عارف هو عايز ايه ومتمسك بيه. طيب، زي أي حاجة في الدنيا ليها ميزات وليها عيوب، العادات بينطبق عليها نفس الكلام. الجانب الحلو والإيجابي من العادات هو إنك كل لما بتكرر العادة كل ما سرعتك ومهارتك وطاقتك بيزيدوا، فبالتالي العادة بتبقى حاجة أوتوماتيكية بالنسبة لك. أما الجانب السلبي منها هو إنك مع تكرار العادة دي بتقع في منطقة اسمها منطقة التكرار اللاواعي، لأنك اتعودت تعملها بدون تفكير، وفي اللحظات أو في الأوقات اللي زي دي بيكون سهل إنك تعمل أخطاء من غير ما تاخد بالك. فإحنا محتاجين إن إحنا نفضل واعيين بسلوكياتنا مع مرور الوقت، بحيث نقدر ننقح ونحسن، وتحديداً في اللحظة اللي بتبدأ تحس فيها إنك أتقنت المهارة دي. طيب، إزاي أساعد نفسي إني أفضل في حالة الوعي المستمرة دي؟ من خلال التدبر والمراجعة. هو ده اللي هيخليك في مرحلة التحسن طويل الأمد، لأن ده بيخليك تاخد بالك من الأخطاء وتلاقي طريقة ممكنة علشان تتحسن. فمن غير تدبر هتلاقي نفسك بتلاقي أعذار، بتبتكر المبررات ومرات الكذب على نفسك علشان تكمل من غير تفكير.
أبرز وأنجح الشخصيات بيعملوا عملية التدبر والمراجعة دي، ومش ضروري إن العملية دي تكون معقدة ولا المفروض إن هي تكون كده. أنت ممكن تعمل ده كل يوم أو كل شهر أو حتى كل سنة، بس المهم إنك تعمله. المهم تبقى عارف نفسك، تبقى عارف يومك بيبقى ماشي إزاي، إيه هي قيمك الجوهرية اللي في حياتك كلها اللي أنت ماشي عليها، وهل أنت ماشي عليها فعلا ولا لقيت نفسك بتتخطاها في بعض الأوقات. إيه المواضيع اللي كان وكنت فيها صح، وإيه المواضيع اللي أنا غلطت فيها ومحتاجة أعدل من نفسي فيها. التحسين مش بس إني أتعلم حاجة جديدة، ولكن إني أشوف الموجود عندي وأحاول أصلحه وأعدل فيه. فأنا مش عايزة أفضل أمارس عادة ما بقتش فعالة أو زمانها راح، أو اتوجدت أساليب جديدة ممكن تسهل عليا بدل العادة القديمة بتاعتي. فأنا محتاجة أعدل المسار بتاعي كل فترة. طيب إزاي أتخلص من المعتقدات اللي بتوقفني؟ طيب في البداية، تكرار العادة بيعتبر شيء أساسي علشان تبني الأدلة على هويتك المطلوبة أو اللي أنت بتتمنى تكون عليها. ولكن في الوقت اللي تمسكك بالهوية الجديدة دي بيزيد، فمعتقداتك نفسها ممكن هي اللي توقفك عن النمو أو الوصول لمستوى تاني من النمو. يعني لما هويتك تبقى ضدك، فبتخلق عندك نوع من الكبر اللي بيشجعك على إنكار مواطن الضعف عندك، ودي تعتبر واحدة من أحد أكبر عيوب العادات. وكل لما زاد ارتباطنا بهويتنا الجديدة دي، زاد معاها مقدار دفاعنا عنها ضد أي نقد. وانت تقدر تشوف ده في مجالات كتير بعينيك: المدرس اللي رافض طريقة تدريس مختلفة عن اللي اتعود عليها، المدير اللي لازم يشوف الإنجاز يتم بطريقة واحدة واللي هي طريقته وما عدا ذلك يبقى غلط، وهكذا. فأحد الحلول اللي ممكن تساعدك في المواقف اللي زي دي هو إنك تتجنب إنك تخلي جانب واحد من هويتك جزء غالب للي انت عليه. لأنك لما بتسمح لمعتقد واحد إن هو يحدد هويتك، انت كده بتقلل قدرتك على التكيف لما الحياة تتحداك. يعني تقبل النقد، وإنك ممكن تحتاج تدخل تعديلات جديدة على شخصيتك علشان ما تتعلقش بدرجة كبيرة مبالغ فيها بالهوية دي وهتبقى سريع الانكسار. وقتها لما هتفقد أي شيء فهو بمثابة فقدان لذاتك. زي بالظبط لاعب الكورة اللي عاش حياته كلها على هوية لاعب الكورة، وفجأة جات له إصابة منعته إن هو يكمل لعب. ساعتها هيحس إن هو حياته وقفت. فمفتاح التخفف من خسائر الهوية دي بيكون عن طريق إعادة التعريف لذاتك. يعني تحتفظ بالجوانب المهمة من هويتك حتى لو دورك اتغير. يعني أنا رياضي بمعنى أنا شخص بيتمتع بالصلابة الذهنية وبيحب التحديات البدنية، وهكذا. وفي اقتباس جميل جدا بيقول: الشخص الطيع والمتأقلم بيبتغي الحياة، والشخص المتصلب وعديم المرونة إنما يبتغي الموت. فتعلم إنك ما تحبسش نفسك في أنماط مسبقة من التفكير والفعل. العالم بيتغير ومفيش حاجة بتدوم. وبكده تكون خلصت رحلتنا مع كتابنا العزيز Atomic Habits. أتمنى تكونوا استفدتوا، وأشوفكم في رحلة جديدة مع كتاب جديد. وبس كده، أعاننا الله وإياكم.